نندفن كلنا. سبراي. هيدي من الشعر، هيدي طالع. بتموت الشعر. السبراي بيخلي الشعر عامل كده. عندك شعرتين بص عاملين كده. واقفين هيك؟ لا، اللي هم من هنا من الجنب ده. ايوه. ايوه. شفت السكسك ما سكسكش. دخلتهم جوه ما سكسكش. جوا حصرتهم. ايه. شو؟ ما سكسكش الجرس. في سعرة أخرى. ف بكره اجيب لك شوكولاتة. لا تخليني اتعذب طبل ومزمار وهيدا، وانا كيف قال بدي اسمعها قبل ما انام. كنت نايم؟ راسي صار هالقد ما والله العظيم كل الليل عم بسمع، كل الليل عم بسمع السولو المزمار. وانت على السرير فاهم؟ قابلني والاشواق في عينيك. حفظت عنه والله العظيم. استنى استنى، نعم استنى بقى كده. نعم نعم. انت مفيش اغنية من اول ابراهيم لغاية دلوقتي ما حفظتها هلا يعني ما اكيد على كلامك كل ما نطلع يلا غنوا لنا شيء يابا يابا لا يابا يابا يعني يعني انت انا لا يعني احنا براحتنا عاملين سيبنا براحتنا خالص يعني. يلا ايهاب يا ايهاب ما بتخدمني خدمة؟ ما بتعمل لي شاي؟ بعدنا ليه فين دموع عيني اللي ما نامت ليالي وبابتسامة من عيونه نسها لي قمر عذاب واحلى عذاب، عذاب الحب، عذاب الحب للأحباب.